espero que estéis bien y que todo vaya bien. Bienvenido a nuestro canal en Spanish with Tenkei. Hoy vamos a ver el gerundio. أول حاجة نشوفوها هي la formation del gerundio. كيفاش نرجعوا verb في الجيرونديو. La règle dice les verbes تاع البروميي جروب اللي هما les verbes اللي يخلصوا بالAR. نحيو الAR نديو الرايث ونزيدو اندو. Les verbes تاع الدوزيام جروب اللي هما les verbes اللي يخلصوا بالER نحيو الER. و les verbes تاع troisième جروب اللي هما les verbes اللي يخلصوا بالIR نحيو الIR نديو الرايث ونزيدو يندو. رايث هو لو فيرب الفعل كي نحيولو الار لو ار و الاي ار سا ديبون واش من جروب هو ينتمي. نشوفو دي زيكزامبل باش نفهمو بوكو بلوس. راح نديو من شاك جروب 3 فيرب ونرجعوهم في الجيرونديو. نبداو بلي فيرب تاع البروميي جروب لي فيرب اللي يخلصوا بالار. بور اكزامبل ابلار كانتار كوسينار. اوكي بزاف لي فيرب واحد اخرين مي حنا نديو هادوما برك باش نرجعوهم في الجيرونديو. أبلار معناتها نهضر، كانتار نغني، كوسينار نطيب. نحيو الآر نديو الرايث ونزيدو أندو تولي أبلار أبلاندو، كانتار كانتاندو، كوسينار كوسيناندو. لي فيرب تاع دوزيام جروب اللي هما لي فيرب اللي يخلصوا بالأر. بور إكزامبل كومير بونير أثير. كومير معناتها ناكل، بونير ندي، أثير ندير. نحيو الأر نديو الرايث ونزيدو يندو. comer comiendo, poner poniendo, hacer haciendo. Les verbes تاع troisième groupe les verbes اللي يخلصوا بالIR. por ejemplo vivir, salir, escribir. vivir معناتها نعيش، salir نخرج، escribir نكتب. نحيو الIR ونزيدو yendo. vivir viviendo, salir saliendo, escribir escribiendo. وكاين لي فيرب irréguliers لي فيرب اللي يتبدلوا فيهم ديبتونغو. كاين حروف يتبدلوا. لا ليست تاع لي فيرب اللي يتبدلوا نخليها لكم في لافان تاع لا فيديو. الجيرونديو قريناه في الدوزيام اني ليسي اللي هي نوتر بروميير اني في الاسبانيول. مي في تيرمينال نزيدو نتعمقوا فيه بوكو بلوس ونشوفوا عفايس واحد اخرين اللي هما لوس فالوريس ديال الجيرونديو وثاني نقدروا نقول لهم بيريفراسيس فيرباليس. Estar más gerundio expresa la duración, una acción durativa, يعني تواصل الأحداث. por ejemplo estoy explicando راني نشرح، بديت نشرح ومازالني مكملة نشرح. هو تواصل الأحداث، تواصل حدث ولا تواصل فعل، فعل راهو يصرى ومازال مستمر، مازال يصرى. seguir más gerundio expresa la continuidad o la continuación de una acción، يعني استمرارية الأحداث ولا استمرارية فعل الشيء. نقدروا نبدلو ولا نعوضو seguir بcontinuar، الverb continuar. por ejemplo a pesar de la nieve la gente sigue trabajando. a pesar de معناتها malgré que كاين ثلج مي الغاشي مازالهم يروحوا يخدموا، يعني مازالهم يديروا في نفس الفعل، مازالهم مستمرين فيه، مازالهم مستمرين في الخدمة تاعهم. هنا راح نلاحظوا بلي استار ماس جيرونديو و سيغير ولا كونتينوار ماس جيرونديو يتشابهوا بزاف. باش نفرقوا بيناتهم كاين حاجه صغيره، عندنا استار هو تواصل الاحداث وسيغير ولا كونتينوار هو استمراريه الاحداث. مي باش نفرقوا بيناتهم استار الفعل تاعو بعد مده زمنيه يخلص ينتهي، بيرو لكن الفعل تاع سيغير ولا كونتينوار بعد مدة زمنية يبقى مستمر ما يخلصش، يبقاو مستمرين في فعل الحدث هذاك. باش نفهمو بوكو بلوس نعاودو نقولو لي زيكزامبل اللي شفناهم. estoy explicando راني نشرح ومازال راح نزيد نشرح، ما راح يلحق ان مومون وين يخلص الشرح تاعي. بيرو دوزيام اكزامبل اللي شفناه اللي هو a pesar de la nieve la gente sigue trabajando، هما راح يبقاو يروحوا يخدموا مام الى بقات لا نيفي، مام الى بقات ثلج ولا خلاص راح يبقاو يروحوا يخدموا ما راحش يحبسوا. ir más gerundio expresa la progresión, el progreso de una acción، تطور الأحداث، el desarrollo de una acción. por ejemplo con la práctica voy mejorando mi nivel de español. كي نبقى نبراكتيكي راني رايحة نميخوري، راني رايحة نزيد نطلع في النيفال تاع الاسبانيول تاعي. يعني قد ما نستمروا في فعل الشيء هذا
وقد ما راح يزيد يتطور كتر. Llevar más gerundio expresa la cantidad de tiempo, المدة الزمانية. Usando expresiones de tiempo, les expresiones اللي يبينونا الوقت. Por ejemplo, hoy llevo estudiando 3 horas ولا hoy llevo estudiando durante 3 horas. أنا اليوم قريت durant 3 سوايع، لمدة زمنية قيس 3 سوايع. Andar más gerundio expresa la repetición, una acción repetida. تكرار هي acción ولا فعل ولا حدث يبقى يتعاود، يصرى muchas veces، عديد من المرات. Por ejemplo, siempre mi madre anda aconsejándome de no comer fuera. يعني دايما مامير تبقى تمدلي في لو ميم كونساي اللي هو ما ناكلش برا. الفعل هذا تاع تبقى تمدلي في لو ميم كونساي، في الميم كونسيخو، في لو ميم نصيحه، هي راهي تبقى دايما تمدلي، دونك راهي تعاود لا ريبيتيسيون. استودو تشيكوس، هذا واش كاين في الدرس تاع الخيرونديو ايسوس بالوريس. الوغ نخلي لكم هنايا لا ليست تاع لي فيرب ايريغولير، وفي لو بروميي كومونتير نخلي لكم لو لين تاع ان اكزرسيس تاع الخيرونديو اللي حاب يبراتيكي بوكو بلوس. خليونا في لي كومونتير لو تيم تاع لا بروشين فيديو راكم حابينها تكون، واللي عنده نابورت كيل كيسيون يقدر يخليها من الكومونتير. ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو لاشين باش واحد اخرين يستفادوا. استا برونتو تشيكوس.